مرحبا عائلة بعد وآخر، إليكم قصة سفاحتان من أخطر السفاحات على مر التاريخ. لنتابع. هنا عجوزة روسية ينفطر قلبك وأنت ترى وجهها مغلفا بطيبة وبراءة الجدات، وهذه عجوزة أخرى إيطالية تدفعك ملامحها لتصدق أنها كافحت في سبيل عائلتها. تامارا سامسونوفا وليوناردا تشينشن، سفاحتان من أخطر السفاحات على وجه الأرض وعلى وجه التاريخ. منذ أكثر من قرن اغتصب رجل فتاة إيطالية في 14 من عمرها، أجبروه على الزواج منها وأنجبت طفلة نتيجة لتلك الليلة السوداء. كانت الأم تكره ليوناردا بشدة لأنها تذكرها بمغتصبها وتقول لها أنا آسفة لأنك ما زلت على قيد الحياة. هكذا كانت الأم تتحسر عندما تفشل ابنتها في الانتحار. كبرت ليوناردا وقررت أن تتزوج للخلاص من جحيمها، لكن أمها كانت تعارض ولا يعرف أحد السبب. في حفل زفاف ليوناردا اقتحمت أمها الحفل، وأمام الحضور أطلقت لعنتها على ابنتها وتمنت بأن لا يعيش لها ولد أبدا. انتقلت ليوناردا إلى مكان بعيد وفتحت متجرا صغيرا لبيع الصابون والكعك. حملت في عامها الأول ولسوء حظها مات، حملت بالثاني ومات أيضا، حتى وصل بها التعداد إلى 13. نعم، جميعهم ماتوا أو أجهضوا. وكأن لعنة أمها تتحقق، قصدت العرافات والسحرة ليجدوا لها حلا، لكنها سرعان ما تعلمت المهنة وتحولت هي نفسها إلى ساحرة وعرافة. ما إن بدأت الحرب العالمية الثانية حتى دخلت ليوناردا في حالة من الهستيريا خوفا على جيوسيمي ولدها الوحيد من أن يقتاده الجيش إلى المعارك فيموت كما إخوته. قررت أن تلجأ إلى السحر وتقدم قرابين بشرية للشياطين لتحمي لها ابنها الوحيد. كانت نساء كثيرات يقصدنها كعرافة، وعدت إحداهن بعريس وسيم وغني مقابل أن تعطيها مدخراتها وأن تبقي الأمر سرا. فجاءت هوستينا عند الفجر لتلتقي عريسها، خدرتها ليوناردا وقتلتها وقطعت جثتها ووضعتها في القدر الذي تصنع فيه الصابون مع إضافة الصودا، وعرضت الصابون البشري في المتجر. ليس هذا فقط، لقد أخذت كمية من الدماء وأضافتها إلى مقادير الكعك الذي تصنعه وأيضا باعته في المتجر، وفعلت الأمر نفسه مع ضحيتين أخريين. لكن اختفاء المغنية الشهيرة حينها فيرجينيا لفت أنظار عائلتها التي بحثت عنها وعرفت أنها جاءت إلى ليوناردا لتعيد لها نجوميتها بعد أن كبرت ونسيها الناس. أنكرت العرافة معرفتها بمكان فيرجينيا، هددتها الشرطة باعتقال ابنها الوحيد جيوسيمي. انهارت على الفور واعترفت بجرائمها الوحشية وقالت للقاضي كنت أحمي ولدي وأخواته من كابوس أمي التي كانت تأتي كل يوم وتهددني في المنام. حكموا عليها بالسجن لمدة 33 عاما. ماتت عام 1970. لم يحضر أحدا جنازتها، ثم دفنها في المقبرة للفقراء والمشردين، بينما بقيت صورها وأدوات الجريمة وتمثال لها في متحف الجرائم في إيطاليا. تامارا سامسونوفا تصفق فرحا بحكم القاضي بسجنها المؤبد. كانت هذه العجوز تقيم مع امرأة أكبر منها في السن بعد أن تركت بيتها. كانت الأمور تسير على ما يرام. في ليلة من الليالي اختلف العجوزان على من يغسل كأس الشاي، فقررت العجوز طرد تامارا وطلبت منها أن تعود إلى بيتها فورا. أعطتها منوما قبل أن تقتلها، لكنها عجزت عن نقلها إلى الحمام، فقامت بتقطيعها ليسهل حملها، وأخذت بعض لحمها وطبخت لتناول العشاء، ثم راحت تنقل الباقي إلى مجمع النفايات بأكياس عدة. ولولا أن كلب في الصباح ركض نحو القمامة منبها صاحبه بوجود شيء ما، لبقيت الجريمة قيد مجهول تماما مثل 11 جريمة مشابهة ارتكبتها تامارا سامسونوفا بذات الطريقة عندما كانت تؤجر غرفتها في شقتها للسياح والطلاب وعابري السبيل. أي جبروت هذا، وأي قلب ينبض داخل هاتان العجوزان. ليست جريمة بل جرائم. لم يكتفين بالقتل بل قطعتا الجثث ثم طبختا الضحايا ليسجل التاريخ قصة السفاحتين وكيف صنعتا من البشر طعاما وكعكا وصابون. شكرا على المتابعة.
أصدقائي، لا تنسوا إذا أعجبكم الفيديو أن تقوموا بالإعجاب، وإذا أعجبكم محتوى القناة أن تقوموا بالاشتراك وتفعيل الجرس تشجيعا لنا لنستمر في نشر المزيد إن شاء الله.